تتنوع كالعادة. جبنا لكم شوية حويجات، ولكن نبقاو نتبعوا الحدث. الحدث هو يا جماعة الخير القضية تاع مازالت تمشي، القضية تاع البالو، البلوطه تاع الروراوه. كي نقولوا البالو، شوفوا كاين الخضراء، البالو، البلوطه، روراوه، هذو التابعين معاك. يا الخضراء ديري حاله، روراوه داير فينا حاله، والبلوطه وكاس افريقيا ولا كاس العالم ولا يسموه. صح انا راني خاطيني، بالك نعود كما نقول ثاني في الرياضة، ولكن مازالت الحالة ترحي. جبنا تصريح تاع روراوه بعد راح صرح وقال يا جماعة قدر الله ما شاء فعل، وما ربحناش الله غالب، نروحوا دوك من الكاس العالم نروحوا لكاس افريقيا. يسمى مازلنا في اللعب، مازلنا نلعبوا، مازلنا في اللعب، مازلنا نفس الشيء. اللعب اللي لعبناه في كاس العالم نلعبوه دوك في كاس افريقيا، ولا صرا ثاني واش صرا كاس العالم قدر الله ما شاء فعل. وروح هذاك يسموه ليكنس ولا يسموه ليكنس، ها مين جابوه هذا ليكنس ولا مين جابوه؟ خويا الاسامي ذوك حلو فيزوفيتش وسموه ذاك غوركوف، واللي يجي يخبطنا مليار والو. ما كاينش واحد عنده 100 مليون ولا 50، شحال راك تخلص انا اللي يجي يضرب له مليار يا سيدي. والله العظيم غير قصرت مع جماعة تاع الرياضة، قال لك اسمع، قال لك تقدر تجيب واحد من القهوة من الزنقة ديرو مدرب، تحطه normal يلبس ال survêtement تاع الجزائر هذيك وراه يدور normal. علاه les joueurs يجوا نقولوا في يومين قبل الماتش يجوا يدوهم سيدي موسى قاعدين هكذا يتكسلوا ويجروا شوية، ومنا واحد يجي من ايطاليا، واحد يجي من البرتغال، واحد يجي من انجلترا، واحد هكذا، وكاين اللي يلعبوا troisième division، وكاين اللي حياته كاع قاريطه، وكي يجينا يولي يشنف، فهمتني؟ حياته كاع قاريطه ما يلعبش كاع، كي يجينا يولي يشنف. Oui, comment, non, comment, non، تكسال. هذا قاع تخطيط تاع روراوه. ما نهدرش انا دوك نقعد يقول لك انا يدير بالتحليل وكاع منا. انا على حسب واش نشوف القلطه راهي كبيرة في الراس، الراس الفوق الكبيرة هي معوجة مكرفصه. سيدي روراوه هذا معدم علينا، ها ديروا تسيير جماعي يا ولازي، ديروا لنا تسيير جماعي، ديروا لنا مكتب استشاري، هذه لازم يخدم وحده، خايلي نبحث له يديرها وخلاص، ما كانش قاعد يحكم فيها. أو انا راني نهضر مع على قضية تاع روراوه، ماشي قضية شخصية. الفريق الوطني، المنتخب الوطني، ملك الوطن، ملك الجزائر، كاع نسالوا فيه وكاع نقيروا عليه وكاع نحبوا يربح. او دير رايك وحدك. هات لك هشام روراوه واش راه يقول؟ يا احبس يا هشام، انت قلت لك هبطوها، مازال كاع ما هضرناش عليه. هشام راجعنا لك روراوه يا الحاج، هات لك. قدر الله ما شاء فعل. احبس احبس احبس. قدر الله ما شاء فعل، كاش ما خسر هو ما كان والو والو. هات لك عاودها لي، قدر الله ما شاء فعل، عاودها لي. قدر الله ما شاء فعل. تعرف كرة القدم ماهيش علوم دقيقة، c'est pas des sciences exactes. احنا على كل الفريق يعيش ظروف خاصة في الايام هذه الاخيرة، لكن باقي 4 مباريات فيها 12 نقطة، ان شاء الله ربي يوفقنا. اذا ربي كتب لنا نروحوا la Coupe du monde 9 نقاط نروحوا. ويحبس يحبس يحبس هشام، 12 نقطة سهلة، بالك كاش ما لقينا كاش صرفه ولا روح كمل روح. فرحنا على كل نسينا كاس العالم، هذا الاجتماع الاخير مع اللاعبين ومع الطاقم التقني، نسينا كاس العالم اللي نرجعوا له في شهر 9 في سبتمبر، لكن الان متوجهين بقوة كبيرة وباراده قوية الى كاس افريقيا للامم ان شاء الله. حتى مسؤولية، ما حتى مسؤولية، فرق كبيرة خسرت اليوم. الان الغانا خسرت 2-0، كان معنا في كاس العالم السنة الماضية. لا لا، هذه هي كرة القدم، يوم عليك يوم آخر، كرة القدم تربح تتعادل. بس الحرب سجال، يوم لكم ويوم عليكم، قتلاكم في الجنة وقتلانا في النار. هذا راه فيلم رسالة مسخر بينا، راه حسابات، حسابات سي روراوه، حسابات تكتيك، فريق لازم يتبنى، ماشي يتبنى ويتسودى مع بعضاه. الفريق الوطني يلحق لدرجة وين يلعبوا مقمضين. شوف انا ما نعرفش الرياضة، بصح جاب لي ربي يا جماعة ولا شاطروني في الراي. الفريق الوطني يتسودى مع بعضه، يتسودى، يقدر حتى ال joueur يلعب مقمض ويرمي البالو صاحبه على باله بلا في البلاصة الفلانية بلا ما يعيط له. هذا هو الفريق الوطني، يتكون، يتربى، يتسقم، يتربى، ينمو، تهلاو فيه. انتم داخلين هاد business جي ما نجيبش هذاك، مانيش متفاهم مع ال président تاع l'équipe هذاك. Joueur ياسر روراوة، joueur ال club الفلاني هايل، موش من l'équipe ال club الفلاني، non non، ما نتفاهمش مع سي فلان. يعني شوف كيفاه لحقنا وين المصالح الخاصة هي اللي تطغى في هذه الامور حتى نضيعوا المصالح تاع، وهكذا ضاعت الجزائر في البالو، في الثقافه، في التجاره، في l'autoroute، في الطرقان، في كلش. هذا اللعب تاع الذر هذا اللي رانا عايشين به. انا دوك ما نردش على روراوة، تعودوا تقولوا النوي راه يحل فمه، ولا كاين ناس راهم يردوا، وباه ما تقولوش باللي رانا دايرين عليه حمله. الناس راهي تهدر، النخب والناس اللي تفهم. ابدا لي، هذا راه نايب في البرلمان من تمنراست. تحية لخاوتنا في تمنراست. وبالمناسبة النوي راه جاي لتمنراست، ان شاء الله راني جاي ان شاء الله لتمنراست. اطلق لي واش راه يقول النايب تاع تمنراست. أنا كنت في مطار من الدول المجاورة يوم المقابلة والأمس، نص الشوط الأول قلبي يحبس، قريب نركب الطيارة، وأنا نقولها مباشرة صريح. رئيس كونفدرالية صلاحياته وخلاص. أنا من تمراست نقولها، ماهوش واحد من العاصمة، من تمراست راوراوة خلاص، كل واحد فينا عنده أيام ويروح. احبس. هذا جزائري ابن الجزائر من جنوبنا الكبير، قال بصراحة، قال لك انا ينسال في المنتخب الوطني، ويسال كيما النوي، يسال كيما الجماعة في الشرق، في الغرب، كاع نسالوا في المنتخب الوطني، كاع نسالوا في الجزائر. هذا اراء مختلفة تقول روراوة طبق، فشلت العقلية تاع التسيير هذه، قاي وحدك ما تشارك الناس، ما دامك غاي وحدك دير في رايك، ها رايك وين دانا. اطلق زيد بال deuxième. انا نقول لك باللي روراوة normalement ها. الجزائر. احبس. هذا واحد من الجنوب، هاوليك واحد من الشمال، ها الاخر تارقي، هذا قبائلي، كاع ولاد الجزائر خاوه. شوف سبحان الله، هضره واحده. اطلق لي تشوف واش راه يقول المازوزي. انا نقول لك باللي روراوة normalement اللي يحب الجزائر، normalement il devait placer l'intérêt تاع l'équipe nationale avant tout. ما عندكش في محور الدفاع، وعندك en contrepartie كاين un joueur qui est en train de briller وعنده بلاصتو. بن سبعيني ما تجيبوش باش ما تفهمش على، c'est comme ça qu'on parle de professionnalisme، هذا هو الاحتراف. بصح انا نشخص هذه الهزيمه، finalement c'est l'échec de la politique de روراوة. احبس. ها هذه ثاني قالها النوويه. ياه، نزيدك واحدة اخرى، زيد له واحده، زيد له واحده. الكاس. احبس. هذا رئيس تاع فريق قال كلمة هايلة هايلة هايله، سموها مليحه، قالها على المباشر. ها راهي لك live live مباشر على القناة الوطنيه. شوف واش قال، اسمعوا، اسمع مليح. احبس احبس. كلمة هايلة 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 وفي الصميم. اطلق. الكاس هذه حظوظ، واللي ساعدوا الحظ وساعدوا l'arbitrage يربح. هذا كلام خطير جدا. كلام خطير جدا. لا لا، حقيقة اخويا، انت على بالي باللي تخاف على الخبيزه. ها عاودها لي، عاودها لي نادر، قال عاود، عاودها. الكاس هذه حظوظ، واللي ساعدوا الحظ وساعدوا l'arbitrage يربح. لا، هذا كلام خطير جدا. عاودها عاودها يا اخي، راه الليل ليلة والنهار الكاس ليله. عاودها. هذه حظوظ، واللي ساعدوا الحظ وساعدوا l'arbitrage يربح، l'arbitrage يربح، l'arbitrage يربح. لا، هذا كلام خطير جدا. احمد احمد، زميلنا الصحفي في قناة الوطنيه، تحية من عند النووي بورتيفي، من عند الطاقم تاع. راكم في زوج تضحكوا، بصح هذه الحق اصلا، هذه هي la vérité، اللي ساعدوا l'arbitre يربح. في الجزائر ما كان لا زهر لا مكتوب. L'arbitre، ballon، سوار داع. انا اعوذ بالله من كلمة انا، انا اعوذ بالله من كلمة انا، اخوكم العبد الضعيف. حضرت مع رئيس، كان لي شرف ان التقيت مع رئيس تاع واحد الفريق، ما نسميكمش. التحفظ، هو النووي ثاني عنده تحفظ، النووي ثاني عنده تحفظ. قال لي كنا راح نلعبوا على الهبطه، قال لي و l'équipe راح نلعبوا معاها فاريتها، يسمى ما يصرى لهم والو، وحنا رانا نلعبوا على الهبطه، كنا نخسروا نهبطوا. قال لي يا ولدي قلنا احنا ها نشوفوا كيفاه نريقلوا l'arbitre، ياه نريقلوا l'arbitre ونشوفوا كيفاه يسلكنا. قال لي درت موعد مع l'arbitre، توفيق راه يهز في راسه، كان معايا توفيق. قال لي درت موعد مع l'arbitre، قال لي قعدنا نهضروا، قلت له اسي محمد وتريقلنا ولا كيفاه؟ قال لي نريقلك. وكيفاه وشحال؟ قال له عرق عرق. على بالي كاين بزاف عرق، هذو يقولوا هنا تاع عرق هو مليار، يسموه عرق. قال له كيف عرق؟ قال له نقول لك عرق مليار. يا سيدي قال له بزاف عليك، قال له يا اخي راح تضرب تكسر الحجر يا قايد، زوج تصفيرات وكارطه حمراء ويا فرات وانت تدي بها مصاريف لوليداتك. قال لي، قلت له ابن عمي بزاف. قال له خلاص روح يا سيدي. الهضرة التالية 600. قال له كيف 600؟ قال له 600 سيدي، 600 بزاف. ها زيد كيف ما تنجر كيف ما نقصنا. قال له والله يغصك 100 فراك. قال له روح يا سيدي. قال لي، قلت له روح هاي 600. ايه، قال له مشيت. قال له 600 كيفاه؟ قال له كاش. هو لا لا، كيف نعطيك انا 600 كاش وغدوه انا نهبط، كيف نقول لك رد لي 600؟ قال له نعطيك النص وكي يخلص الماتش نزيدو نتلاقاو يومين نعطيك النص. هو قال لي هكذا، قال لي، قلت له لا لا. قال له علاه؟ قال له لعبوها لي قبلك شحال من واحد، طلعت club وكلخوها لي. قال لي من بعد جبد لي واحد الورقه، قال له ها راه خمسة من الناس، واحد ضربني في 400. هذا l'arbitre جبد له ورقة تاع الدين تاع الرشوه. قال له واحد ضربني في 400، واحد ضربني في 300، كاين من هاتف ما كانش، واحد ضربني في 200. قال لهم كلاوني بزاف. قال له ما هو خلاص بطلت انا كريدي نخدم كاش. قلت له انا سي محمد، هو تبغى لا تاكلوا في عرق السيد، عرق l'arbitre، هاتوا له دراهم وزي عيب عليكم. الوقت نذير راه يقول لي وقتها نعطيك رشوه، الدنيا راهي تمشي برشوه. المهم هذه هي. قال لي هشام، هشام واش عندنا؟ عندنا راو هابط، زيد واحده، والنايب تاع تمنراست طالع طالع. قلنا تاع تمنراست النايب زيد لي ثاني. وين اللي موراه مور النايب؟ مازوزي مصطفى طالع، زيد الاخر هذاك اللي ما هذا الرئيس ثاني طالع. علاه طالعين؟ قالوا الحقيقه. وراو علاه هابط؟ راه يتمسخر بينا، محناتنا السي محنة حتى للقبر كما قال هذاك المقني. هيا اطلق.